السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله سبح لله ما في السماوات ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لم تقولون لم تقولون ما لا تفعلون ما لا تفعلون. كبر كبر مقتا مقتا عند الله عند الله أن تقولوا أن تقولوا ما لا تفعلون. ما لا تفعلون. إن الله إن الله يحب الذين يحب الذين يقاتلون يقاتلون في سبيله صفا كأنهم صفا كأنهم हम के ऊपर भी गुनाह करना है। हम बुनियान هم بنيان مرصوص مرصوص. وإذ قال موسى وإذ قال موسى لقومه لقومه يا قوم يا قوم لم تؤذونني لم تؤذونني وقد تعلمون وقد تعلمون أني رسول الله إليكم أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. قوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا ما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. هذا
ومن أظلم ومن أظلم ممن افترى ممن افترى على الله الكذب على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين قوم الظالمين قوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم फिर वही लफ्ज़ पढ़ रहे हो من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين
खवारिजीन मन अंसारी मन अंसारी इलल्लाह इलल्लाह क़ालल क़ालल हवारिज्जून खवारिजून नहनु नहनु अंसारुल्लाहि अंसारुल्लाहि फ़आमनत ताइफ़तुम फ़आमनत ताइफ़तुन तुम मिन बनी इसराईल इस्राईल वकफ़रत ताइफ़ा वकफ़रत ताइफ़ा फ़अय्यदना الذين फ़अय्यदना الذीन آمنوا आमनू على عدوهم अला अदुव्विहिम على عدوهم अला अदुव्विहिम فأصبحوا फ़अस्बहू ज़ाहिरीन। ज़ाहिरीन। माशाअल्लाह हमारी सूरत सफ़ मुकम्मल हो गई। कल इंशाअल्लाह हमने सूरह मुम्तहिना शुरू करनी है।